السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ورجعنا لكم بفيلم جديد بتدور أحداثه عن دكتور بيعمل تركيبة بتخليه مصاص دماء. بس قبل ما نبدأ متنساش تصلي على النبي وتشترك بالقناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ويلا بينا نبدأ الفيلم. بيبدأ الفيلم مع الدكتور مارك، واللي بيكون مصاب بمرض في الدم، والمرض ده بيخليه صحته ضعيفة، واللي مش بيخليه يمشي زي الناس الطبيعيين. وبيوصل الدكتور مارك بطيارته الخاصة، وبيكون الدكتور مايك عند كهف غريب ومعاه جهاز متطور، وبيدخل الدكتور مايك ايده بعد ما كان عورها عند مدخل الكهف، وفجأة بيخرج عليه خفافيش كتير. وبعد ما بتخرج الخفافيش دياتي بتهجم على كل الموجودين. وبيرجع بينا مايكل للماضي تقريبا قبل 25 سنة، وبيكون مايك بيلعب شطرنج وهو صغير في مستشفى الأطفال. وهنا بيوصل ولد جديد واسمه لوسيان، وبيعرف مايك إن لوسيان بيعاني نفس المرض، وبيحلم مايك ولوسيان بعلاج لمرضهم وإنهم يكونوا طبيعيين زي كل الناس. وفجأة لوسيان بيغمى عليه عشان الجهاز اللي موصل بجسمه باظ، وبسرعة مايكل بيصلحه وبينقذ حياة صاحبه. وهنا بيكون دكتور إيميل معجب بذكاء مايك، واللي بيقول له أنت موهوب يا مايك، والمفروض تروح مدرسة الموهوبين، وأنا هحاول أساعدك وأوفر لك الرعاية عشان تقدر تدخلها. وهنا بيتفرج مايك ولوسيان وكل واحد بيروح في طريق. وقبل ما يتفرج مايك ولوسيان، مايك بيوعد لوسيان إنه يلاقي علاج لمرضهم عشان يبقوا طبيعيين زي باقي البشر. وبيعيش لوسيان حياة صعبة جدا بعد ما مايك يتفرج عنه. وكان أصحاب لوسيان بيتنمروا عليه وبيضربوه، ومش بيلاقي حد غير الدكتور إيميل اللي بيعتني بيه وبيعامله زي ابنه. وبيكبر مايك وبيكون دكتور شاطر وبيكسب جائزة نوبل على أبحاثه المميزة، ولكن مايك بيرفض الجائزة دي. وهنا بيكون مايك في المستشفى وبيطمن على المرضى بتوعه، وبتدخل الدكتورة وبتقول له انت ازاي ترفض جايزة نوبل، انت اكيد غبي. وبتقول له ان مفيش حد بيرفض جايزة زي دي. وبيتكلموا عن ابحاث غريبة في دمج الاحماض النووية للانسان مع احماض الخفافيش، وبيكونوا جايبين خفافيش كتير وبيعملوا عليها ابحاثهم، واللي بياخد منهم مواد معينة عشان يستخلص منها علاج لحالته دي. وبيجرب العلاج ده على فار، ولكن بيلاحظ ان الفار بيقع لما بيجرب العلاج ده، وبيموت الفار. وبيكون جرب التجربة دي 117 مرة. وفجأة بتيجي الممرضة وبتقول له إن في مريضة تحت تعبانة جدا، وبسرعة بيروح مايك وبيديها مهدئ وبترتاح. وبيرجع مايك للمعمل وبيلاحظ إن الفار صحي. وفي الوقت ده بيكون مايك سعيد إن التجربة نجحت، وبيفتكر مايك لوسيان صاحبه اللي هيكون سعيد لما يعرف إنه لقي علاج لمرضهم. وبيروح لصاحبه لوسيان واللي بيكون لسه معاه الدكتور إيميل، واللي بيكون بيهتم بيه وبيعالجه. وبيخرج مايك ولوسيان وبيتمشوا سوا، وبيحكي له عن الدكتورة بيلك وازاي بتساعده عشان التجربة تنجح. وبيقول له احنا دلوقتي لقينا علاج للمرض، احنا دلوقتي في المرحلة التجريبية للعلاج. وبينتقل بينا المشهد وبنشوف مايك في سفينته، وبيقرر ياخد مايك العلاج، وبتحقن الدكتورة بينكي بالعلاج. وبيبقى مايك خايف من النتيجة، وأول ما بياخد الحقنة في ظهره وبيحس مايك إنه دايخ وتعبان. وبعد ما الدكتورة بينك بتربطه كويس، فجأة بيحس مايك بشحنات جوه جسمه وبعدها بينام. وهنا بينك بتكون قاعدة جنب مايك وبتتابع حالته. فجأة بيدخل عليها واحد مسلح وبيضايقها، ولكن فجأة بيلقوا مايك اختفى من على السرير ومتعلق على السقف. وأول ما الشخص المسلح بيشوفه متعلق على السقف بيضرب عليه نار. وفجأة مايك بيتحول شكله لشكل وحش، وبيمص دم المسلح وبيكسر بيه السفينة، وبيقتل كل المسلحين اللي على ظهر السفينة. وبيكون شكله مخيف، وبعدها بيرجع مايكل طبيعته. وبعدها بيكون متفاجئ من شكله وعضلاته ومرضه اللي اختفى. وبيروح لبنك واللي بيلقاها مغمى عليها، بس بتكون لسه عايشة. وبيكون مايك مش فاكر أي حاجة من اللي حصل. وبسرعة بيراجع كاميرات المراقبة وبيكتشف إن هو اللي عمل كده. وبيتصل مايك بخط السواحل عشان يلحقوا الناس اللي قتلها، وبيعرف إن كل ده بسبب المصل اللي خده. وبياخد كل المصل اللي موجود على السفينة وبيهرب بسرعة. وهنا بيوصل اتنين من ضباط الشرطة للسفينة وبيراجعوا كاميرات المراقبة، لكن للأسف سجلات الكاميرات كانت ممسوحة. وبيلاقي الكل ماتوا ما عدا الدكتورة بيلك، ولكن الضباط بيكونوا مستغربين لما بيلقوا كل الجثث مسحوب دمهم. وبيوصل مايكل المستشفى وبيطمن على بيلك، وبيرجع بسرعة للمعمل بتاعه. وفجأة بيحس مايك بالتعب وبيرجع لحالته تاني. وبيقرر مايك يشرب دم صناعي، ولما بيشربه بيستعيد حالته الصحية. وبيكتشف قدراته الجديدة وبيكون راجل خارق، وبيكون قادر يسيطر على الخفافيش، وبيحدد كل شيء عن طريق تردد الصوت. وبيكتشف إن الدم الصناعي ما بيخلوش قوي لفترة طويلة، وبيكون محتاج لدم بشري. وبينتقل بينا المشهد وبنشوف لوسيان وهو رايح لمايك عشان يعرف وصل لفين في تجاربه. وبيتفاجأ بمايك واقع على الأرض وبيقول له قتل دم صناعي بسرعة. وبعد ما بيشرب مايك الدم الصناعي بيرجع لقوته، وبيكون لوسيان متفاجئ من حالة مايك،
وبعد ما مايك بيرجع لقوته وبيقول له انت خفيت وشكلك اتغير جدا، ولكن مايك بيقول له انا عملت كارثة ومش هتقدر تاخد العلاج، ولكن لوسيان بيكون شاكك في كلام مايك وبيسيبه وبيمشي. وبينتقل بينا المشهد وبنشوف بنك فاقد وبيتكلموا معاها ضباط الشرطة وبيوروها صور الضحايا وبيحاولوا يعرفوا منها ايه اللي حصل، ولكن بتكذب عليهم وبتقول لهم انها مش فاكرة حاجة. في المستشفى بتكون ممرضة ماشية في الطريق وحاسة ان في حاجة بتتحرك وراها، وبيظهر وحش وبيمسكها من رقبتها وبيمص كل دمها. وبنرجع لمايكل واول ما بيفوق ما بيكونش فاكر اي حاجة وبيكون قاعد جنب بنك وبيسمع الممرضات بيتكلموا مع بعض عن الممرضة اللي اتقتلت وبيكونوا فاكرين ان هو اللي عمل كده. وبسرعة بيروح مايكل المعمل بتاعه وبياخد كل الدم الصناعي، ولكن بيلقى الشرطة مستنياه وبيستغربوا من صحته اللي اتحسنت وبيكونوا جايين عشان يحققوا معاه بسبب اللي حصل على السفينة. وبيهرب منهم وبيطاردوه، واول ما بيوصل للسطح بيقبضوا عليه وبيرموه في السجن، وبعدها بيحققوا معاه عشان يعرفوا ايه اللي حصل على السفينة وهو وصل ازاي للقوة دي. ولكن مايك بيرفض يتكلم، وبعدها بيجي مايك زيارة وبيكون صديقه لوسيان وبيساعده وبيديله كيس دم بشري. وبيعرف مايك ان صاحبه لوسيان خد المصل، وبيخرج لوسيان وبيمشي وبيقرر مايك يشرب الدم، وبعدها بيهد جدران السجن وبيهرب. وبعدها بيروح مايك لصديقه لوسيان وبيتعصب عليه انه خد المصل رغم انه حذره منه، وبيقول له لوسيان انه هو اللي قتل الممرضة مش انت. وبيقول له لوسيان احنا لازم نقبل حقيقتنا، ولكن بيتخانقوا وبيضربوا بعض عشان كل واحد منهم متمسك بوجهة نظر مختلفة، وبيجروا ورا بعض في الشوارع وبيكسروا كل حاجة تيجي قدامهم. ولما الشرطة بتيجي لوسيان بيهجم عليهم وبيقتلهم كلهم. وهنا بيقدر مايك يستخدم قوته الكاملة وبيطير وبيهرب من قدام لوسيان وبيدخل جوه المترو. وبنرجع لبنك اللي بتكون خرجت من المستشفى وبتكون الشرطة بتراقبها عشان تعرف اللي حصل، وبترجح بنك انها تهرب من الشرطة. وبيظهر مايك جنبها في المترو وبيقول لها مايك ان لوسيان خد المصل هو كمان، وبيقول لها انهم لازم يوقفوه. وبينتقل بينا المشهد وبنشوف مايكل بيتبع اتنين مشبوهين وبيمشي وراهم وبيلقاهم عاملين معمل لتصنيع المخدرات، وبيضربهم مايك وبياخد المعمل عشان يصنع فيه العلاج. وبتكون بنك رايحة المعمل اللي في المستشفى، ولكن للأسف بتلقى لوسيان هناك مستنيها في المعمل وبيسألها وبيقول لها فين مايك وبترفض تقول له على مكانه، وده لأنه لوسيان بيحب مايك ومش عايز يسيبه لوحده وبيتعصب عليها، وبعد كده بيسيبها وبيمشي. وبعدها بتروح بنك للمعمل بتاع مايكل عشان يكملوا الأبحاث والشغل على المصل، وفجأة بتتعور بنك وبصبعها بيطلع دم، وبعدها مايك بيحاول يسيطر على نفسه ده لأن الدم بيجذبه، وبياخدها مايك وبيخرجوا وبيتمشوا شوية. وبيكون لوسيان بيراقبهم من مكان بعيد وبيكون متضايق منهم. وبنرجع للشرطة اللي بتكون وصلت لفيديو ظهر فيه لوسيان بعد ما قتل مجموعة من الشباب، بس بيفضل المشتبه الرئيسي هو مايك والمشتبه التاني لوسيان. والفيديو ده بينتشر في الأخبار، وساعتها بيروح الدكتور إيميل للوسيان بعد ما الفيديو انتشر وبيتعصبوا مع بعض في الكلام. فجأة بيضرب لوسيان وبيقع الدكتور إيميل على الأرض. وهنا بينتقل بينا المشهد وبيكون مايكل خلاص وصل للحل، هو إنه يحقن نفسه بالسم ويموت عشان يوقف اللي بيحصل. في الوقت ده بتجيله مكالمة من الدكتور إيميل وبيعرف مايك مكانه وبيروح له بسرعة، وبيكون الدكتور إيميل بيطلع في الروح، وآخر كلمة قالها له إنه لازم يوقف لوسيان. وبعدها بنشوف لوسيان قدام بنك وبنشوف مايكل وهو بيستخدم قوته وبيعرف مكان لوسيان، ولكن بيكون لوسيان ضرب بنك وخلاص هتموت. وبيوصل مايكل وبيحط في بقها نقطة دم ولكن من غير فايدة وبتكون ماتت. وهنا بيظهر لوسيان بشكل استعراضي وبيتحول مايكل وبيطير في الجو وبتدور ما بينهم معركة، وبيكون لوسيان قوي جدا وبيدمر مايك. فجأة بتحصل حاجة غريبة ومش متوقعة، وهي إن مجموعة من الخفافيش بتتلف حوالين مايكل وبيخلوه يقوم وبيحركهم مايكل وبيخليهم يمسكوا لوسيان وبيقدر يديه حقنة السم. وهنا لوسيان بيموت وبيكون زعلان جدا على صديقه. وأول ما بتوصل الشرطة بتطير الخفافيش وفي وسطهم مايك، وبتفوق بنت واللي بتكون اتحولت لمصاص الدماء بسبب نقطة الدم اللي حطها مايك في بقها. وده بيكون آخر الفيلم. لو عاوز فيلم جديد اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. والله سلام.